خير ويا هلا وغلا بالجميع. شلونكم؟ علكم طيبين؟ انقطعنا هاليومين، اي والله، وتخبرون ترتيبات وامور باذن الله، لكن عاد ابشركم الامور زينة، وانتظرونا على قولتهم. خلوكم قريبين بالحيل، خلوكم قريبين يا حبيبيني انتم. صباح الخير يا قصيرنا. يا هلا ابو كاتب، علومك قهوة ما شاء الله. شو عشت هذه يبي له يومين. نعم اي والله. نعم عاش. سيف صباح الخير، حي هالوجه ما شاء الله. هي تسثر يا الغالي، تسثر. خلاص مدام استلمه هذا قضت. نعم نعم. يا هلا بالغالي، يا مرحبا، يا هلا بابو سعود، الله يبارك فيك. عطنا لنا بيتين الحلواي. شرب السعد تمشي البطيء. يقولوا يا زين فجاج الخلا ورقاق الفيح، الله الله، مع خضرة زرق المراجل عوايدها، عوايدها تلقى الطيب الازرق عندهم وهبة ريح، رجال تقدم بالترحيب رايدها شر من يسمع. شرواك الطيب، سلامة. هالطيب اللي فاح علينا هالورد. الله الله يبارك فيك يا حبيبي، الله يسعدك يا ابو سعود. الله، هلا ابو فيصل. والله مرحبا، صباح الخير. عود وين انت؟ ايش هالنوم هذا يا حبيبي؟ والف شلون النفسية؟ طيبة يا حبيبي انت ما شاء الله. اعوذ بالله، هزه اوف التجهيزات ما شاء الله تبارك الله. دايف يا ولد يا ولد، ما شاء الله جهزت الامور. ابو بدر يا هلا. شوف احنا طلبنا من قلاص انا وياك شاص، سواقة ردمية شو اسمه الغار والردامية. والله تبي تسوق سواقة، رخية ما نبيه. اسمع، والله تبي تسوق سواقة يبي طرد يا ولد. ايوه يبي له طرد. يقول الظبي يمشي 120. بع قلبك. يقول يمشي 120 سرعة. اي انت اللي بع قلبك. هين انا اشوفها. تولم بس. يا حبيبي والله عشت والله ابو بدر. هذا طال عمركم الشاص انا وابو بدر ان شاء الله عليه نبي انواع المغامرات باذن الله. والله هالربع قالوا ايش تبي سيارة؟ قلت انا باخذ جيبي معي. ايه. قلت تبي شاص؟ قلت ايه الشاص قدامي. ونعم. قلت كم؟ حي والله.